25 بطوله في 4 اشهر، ترتيبك العاشر دلوقتي. قول لي العيال اللي حضرت ماتش الزمالك امبارح واليوفط الله يرحمه، اول ما الزمالك جاب جون التعادل عملوا ايه؟ رقصوا وغنوا، والجون الثاني رقصوا وغنوا. تقول لي اصل في عزا بكره، انت رايح تعمل يوفط للراجل المرحوم والله رايح ترقص وتغني. دول من الزمالك ولا جمهور الزمالك العظيم، جمهور الزمالك ده جمهور عظيم ووفي، وانا بمثله لغايه دلوقتي بمثله. ولما عملت العزا دون عملته باسم جمهور الزمالك عشان الدنيا كلها تعرف ان رمز كبير من رموز الزمالك هو وجمهور عندهم وفاء. هو احمد رفعت فين دلوقتي؟ هو عامل لي حاجه؟ الله يرحمه. الله يرحمه. نرجع بقى يا سيد من فضلك. انا حذرت للي بيقول اصل قلبه تعب. انا حذرت 2020 كان في ايه؟ كورونا. والدوري وقف 6 اشهر. كتبنا مذكره مضى عليها 16 رئيس نادي. ايه؟ الجيش ماله؟ هو الجيش هو اللي خطف الولد مهند؟ ما انا بقوله على الهوا اهو. وحصل اجتماع في بيت محمد حلاوه. قلت لكم مش احمد رفعت اللي مات، الوفاء هو اللي مات في الوسط الرياضي. وبقينا نشوف وجوه في الاعلام المفروض تختفي. بقوا مليونيرات. انا بس ليا طلب، احنا عندنا في بلدنا ننتقد وهنقول دلوقتي اللي حصل ده رفعت اللي قتل هو اللي طرد مجلس الاداره المحترم، وهو نفس الشخص هو اللي جاب حسين لبيب واللي معاه، برغم كلهم كانوا ساقطين قبلها ب7 اشهر. هو نفس الشخص. طلعوا الجيش من القصه. هو مهند لاشين كان بيلعب فين؟ الجيش. ومضى راح فين بعد كده؟ فيوتشر. طب واحده واحده خليكم بقى معانا. هو في طلائع الجيش مضى خالص، خلاص الراجل طلائع الجيش ما عملش حاجه معانا. انما باشا من الخدامين خطفوا من معسكر مش عشان يمضي لطلائع الجيش، لا، عشان يمضي لفيوتشر نادي حزب مستقبل وطن في الدور الخامس. خطفوا تاني من المعسكر في القاهرة الجديدة. فالولد لما قال له العقد عندنا، قال له انا ماضي مع مرتضى المستشار مرتضى وامير، قال له طز نحبسه، وحبس فعلا ونعزله وعزل فعلا. هو ده اللي نشاور عليه. خدام موجود. فين مهند لاشين؟ راح لا في الجيش؟ فين؟ دلوقتي لا في فيوتشر وبعد كده راح فيوتشر. ولا هو كان طلع الجيش؟ خلاص طلع الجيش سابه واحنا ماضينا معاه. طلعوا الاحزاب من الرياضه تاني. طلعوا الاحزاب من الرياضه. احنا في مصيبه. هو مين اللي عين جمال علام في اتحاد الكوره؟ هو كان في انتخابات هنهزر؟ تاني، هو جمال علام دخل انتخابات هو وقايمته دي كلها ضد قايمه واحد في بلاد دكرور اسمه محمد ابراهيم، مركز شباب بلاد دكرور؟ لا، نفس الباشا ده يجي وده يمشي. نفس الباشا اللي مرتضى ومجلسه بره وعايزين لبيب اللي خرب النادي. احنا في مصيبه. نتكلم في جنش لو تفتكروا، قالوا لي ده احنا اتحايلنا على حسين لبيب العقد اللي عامله دون ان هو الولد لو دفع 3 مليون جنيه في اي وقت يمشي، وده اللي حصل. تمام؟ النهارده بندفع بال50 وال60 مليون للعيبه للاسف الشديد. فيا جماعه القصه مش احمد رفعت الله يرحمه. القصه لازم الوسط الرياضي يتطهر والاعلام يتطهر. انا اول مره بصراحه اشوف مين ابراهيم ده عبد الجواد اللي بيتعمل له اعلان وعامل كده وعامل كده. مين ده؟ مين ده؟ وبيلعب طاوله وده بيلعب. مين دول؟ مين دول اصلا؟ قناه الزمالك مخطوفه. مين رئيس مجلس ادارتها؟ انا اسستها ورئيس مجلس الاداره، ممنوع اطلع فيها. اسالوا اللي بيعمل ده مين. وبقول تاني القادم اسوأ. عشان كده بدل ما احنا بنشاور على الجيش ومش عارف مين. سياده الرئيس من فضلك، كل راعي مسؤول عن رعيته. بعد اذن حضرتك
لازم تسمع الناس الشرف اللي في البلد، ولازم تسأل مرتضى اتحبس ليه واتعزل لما رفض الاعتذار للخطيب، ولما رفض يشيل القضية بتاع نادي القرن، ولما رفض يقسط الغرامة الكهرباء. والدنيا كلها عارفة ان كهرباء بدل ما يدفع 200 مليون دفع 70 بالتقسيط عليه قسطين بقالهم 3 اشهر ما دفعهمش. حد يعرف؟ لا، لان الموجودين خلاص انا جايبك، انا اللي معينك في المكان ده، هتنطق همشيك. سيادة الريس لازم تسمع الناس، في ناس بتحبك بجد وخايفة عليك بجد، فلازم سيادتك تسمعهم. انما احنا سيبنا الناس دلوقتي يقول لك اصل الجيش ولا بتوع الاخوان والجيش افترى على البتاع. ما انا اديت لك مثلا، مش كان مهند عقده خلص مع الجيش وكان فري ومضى وكان اخوه معاه واتخطف من المعسكر وراح الدور الخامس في المبنى بتاع حزب مستقبل وطن، والباشا اللي شغال خدام قال له تعليمات يا امضي. طب ده انا ماضي مع امير مرتضى والمستشار، قالوا نحبسه ونعزله، وده اللي حصل. ثانية واحدة من فضلك بلغ النائب العام. ثانية واحدة. القصة يا جماعة مش أحمد رفعت، أحمد رفعت فجر قضية بس. هو مين شوبير ده اللي تشوفه على الشارع؟ مين ده؟ واحد طلع قال لك أنا بزور انتخابات. واحد طلع علنا مع محمود سعد لما طلعت معه الشيخ خالد، قلت له اللاعب سين أنت عملت كذا في بيته. نجم أهو. واللي بيخلص هنا في القنوات اللي تبع الاتحاديه بيطلع دلوقتي ياخد راحته في MBC. ها؟ هو لولا انهم في MBC كانوا عملوا فجروا القضيه دي؟ لا طبعا. لا طبعا. لا، مع احترامي بقى تاني للشعب السعودي وتركي الشيخ وجلاله الملك خادم الحرمين الشريفين اسمه الامير محمد، محترم دي حاجه ودي حاجه. البيه اللي طلع يعيط يقول لك انا مش قادر، تعالى انعزل. هو انت، انا عايز اعرف هو انت مخاصمني ولا مخاصم المرحوم؟ ما تيجي وتروح بكره وتروح كفر الشيخ. انما منظر. طب ما هو النادي جنبينا اهو، فين ابو واحد سيد جنبي اهو؟ فين هو؟ فين لعيبه الزمالك اللي لعبوا جنبه؟ الولد ده الله يرحمه كان عنده حساسيه جامده، هي شخصيته كده، يتيم متربي يتيم. جه منه لله جروس، كان عندنا ماتش في السعوديه طلعه من القايمه، قلت يسافر مع الولاد اللي ما بيسالوش دلوقتي ويعمل عمره. وفعلا سافر وعمل عمره وما لعبش. الولاد كان عنده حساسيه، دلوقتي طلعناه انه بيشم ومنشطات وبيمشي ويقع. حرام حرام لما تشوه صورته وهو عايش وهو ميت، حرام. انا مش عايز اشخصن الموضوع باحمد شوبير. احمد شوبير اقل من ان انا اتكلم عنه. احمد شوبير انا قعدت 6 اشهر في بيته قافل له القناه، كانت بتبقى مسوده. خلينا فيما هو اكبر من احمد شوبير، خلينا في اللي ساب احمد شوبير، خلينا في اللي ساب الناس دي طايحه في اعلام والرياضه. مع المستشار كمل تقول لهم ايه؟ الاسره اقول لهم اكيد هم بيسمعوكم كمان. ربنا يصبر والدته بالذات واخوه، واحمد ده ربنا يرحمه. احمد ده كان شاب جميل، سالوني انا عنه، مؤدب ملتزم، انا اللي جايبه. اعتقد كان في هو قبل ما تجيبه سياده المستشار هو اعلن ان هو زملكاوي وبينتمي للزمالك وعايز الزمالك. يعني ممكن اقول لك حاجه بقى؟ النهارده في المناشده انا بقول بتمنى كل الرياضيين يحضروا العزا بتاعه. انا حرصت انزله بفانيله المنتخب عشان احمد رفعت ملك الناس كلها مش الزمالك بس. اتضحك عليه في موقف معين واتقال له هنخلص لك حاجه ما خلصتش، والنقطه الثانيه اتعمل له ورق ما ينفعش، الراجل مسافر بعقد اعاره
ازاي يطلع له ورقه او تصريح سفر فتره معايشه 3 شهور. فهم 2 أو 3 يتسالوا في كل الكلام ده، كل واحد بنسبته. هتكلم بامانه يعني. اولا الراجل المسؤول اللي في فيوتشر اللي قال له هنخلص لك كل حاجه، ده واحد. النقطة الثانية الراجل بتاع الشباب والرياضة اللي اداله التصريح، اللي هو أصلا أنا مسافر بعقد اللي طلع له الجواب يعني. أنا مسافر بعقد إعارة لمدة سنة، بتطلع لي تصريح سفر أو طلع لي قرار وزاري ب3 شهور فترة معايشة. ده اسمه، أنا بعتبره كشخص أقول عليه تحايل. ده تحايل. لا هو مش تحايل، هو تزوير. ده عكس لا تزوير لفظا يعني الجواب مزور، الختم غلط، ده اسمه تحايل على لا اما ادي لك ورقه بعكس الحقيقه فانا بزور لك ورقه يعني انا الحقيقه ان هو مسافر ايه؟ بعقد اعاره ما ينفعش يسافر. فانت يا باشا ما اسمهاش تزوير، اسمها تفتيح نفوخ. على حضرتك اعلامي ولا قاضي؟ انا لست قاضيا خالص، لكني اعلامي، يعني عايز اظهر الحقيقه. في واحد مات يا فندم، في واحد مات. حضرتك يا فندم الاعلامي يظهر الحقيقه بمستندات. مظبوط، لكن هو يظهر الحقيقه بطرح اراء الاطراف المختلفه وثيقه الصله يعني بالقصه اللي احنا عايشينها يا دكتور وليد. وحضرتك اعلامي كبير وعارف ده كويس، وعارف ان ده دور من ادوار الاعلام. اجي اقول مثلا الاستاذ هاني، في واحد اصله لسه مكلمني دلوقتي وقايل لي انه بيولع الدنيا وما عندوش معلومات. ينفع؟ اتفضل قولها. لا ما اقدرش اقول كده. اصل هو قال لك بالي بيولع الدنيا، ما فيش اي مشكله عندي على فكره، ما انا طول عمري بيتقال لي بتولع ولا بتسخن، اللي يقول يقول. الاعلامي يا استاذ هاني، اتفضل يا دكتور. هو ان انا يبقى عندي مستند اتكلم. ممكن تطلعوا لنا المستندات طيب بعد اذنك؟ واخد بال حضرتك؟ ممكن تطلعوا لنا متى؟ طب سؤال لصاحب القصه، متى تم توقيع العقد ما بين مودرن فيوتشر ونادي الوحده الاماراتي؟ ممكن تقول لنا تاريخ توقيع العقد؟ لا مش هقول لك حاجه، انت عمال تغرقني، مش هقول لك. قال لي ده نفسي، كلنا معرضين للضغوطات دي. احمد رفعت ضغط معنوي مش نفسي. الضغوط اللي في الكوره دي عاديه، الجوهر يشتمك ده يزعلك ده عاديه، ورفعت واخد على كده. الضغوط المعنويه ان انت وصلت في مرحله كبيره منتخب مصر وجالك عروض وفجاه قضيت عليا وعدتني بحاجه ورمتني وطصتني. فاللي عمل ده يا كابتن لازم يتذبح، يتنسف من الرياضه. انا لسه هطبطب يا كابتن، واحد مات يا ابني اكن اخوك هتعمل ايه يا كابتن؟ اخوك هتطلع كده يا كابتن تقول والله اصل ممكن؟ لا يا كابتن، عايزين تطهروا بجد يلا بينا، مش عايز تطهروا بجد نقعد في بيتنا بقى يا كابتن. يا عم احنا يا عم ده قالوا عليا حرامي وقالوا عليا خدت لبس وقالوا عليا خدت، ما احنا عدينا بالامور دي كلها. احنا لا خدنا لبس، وكان ممكن ابقى اقعد في البيت بقى واقعد واعمل، انما انا مش طبيعتي كده. هو الولد طبيعته كده ان هو بيشيل في نفسه. ما بيشيلش في نفسه يا كابتن. امال ايه طيب؟ كابتن احمد رفعت بيلعب في المنتخب ومنتخب اولمبي ولعب زمالك ولعب فيوتشر ولعب اتعرض لكل الضغوطات الفنيه والعصبيه. ماشي، ده عادي. ولا بعد كده في حاجه بقى، انت عندك ايمان بالله. انا النهارده انا لما رحت احترفت كنت عارف ان انا هنجح في الاحتراف، ولا عارف ان انا انت بتكلم مين يا اسامه حسن؟ بتكلم مين؟